大家好，我是超欣. Salam alaikum Ikram, étudiante في لاشين. هاد لا فيديو هي spécialement على الطلبة اللي بغاو يمشيو يقراو في الصين. Of course they have few questions هما البارنتس ديالهم, which is normal. It's China. واش كيسمعوا الصين كيكثروا الأسئلة. غنحاول نجاوب عليهم based on my experience. So let's start. 我们开始吧. بون دونك اول حاجه غادي نهضر عليها هي علاش اختاريت الصين. علاش اي نو بلي لي بارون بزاف كيسمعوا الصين كيقولوا لولادهم علاش الصين بعيده، الصين فيها الماكله في شكل، الصين كيفاش الصين، علاش الصين. but actually قبل ما نختار البلاد I google it، كنقلب في الانترنت بيان سور كيفاش دايره هاد البلاد في المجالات اللي هما انتريسون، مثلا الاقتصاد. حنا كنعرفوا بلي الصين راه اتس ا باور، واحد القوه اقتصاديه عظمى. دونك هادي one of the reasons و it's so interesting, it's popular, it's China. و second reason هي انني بغيت نجرب واحد لو مود دو في ديفيرون. ما بغيتش نمشي لواحد البلاصه اللي انا I already know what's in there. بغيت نمشي لواحد البلاصه فين نفيسي الكالتشر شوك. I wanna be like wow every day. Donc voilà, finalement quand j'ai décidé انني نمشي لاشين بديت كنقلب على لي زاجونس اللي غادي يعاونوني نمشي. بيان سور if you google it غتلقاو بزاف ديال لي زاجونس كاينين في الرباط، في كازا، في مراكش، بارتو. مي اختاريت فليكسي كلاس حيتاش صراحه المهم سي اون اجونس اللي كاينه في كازا. كتلقى لك اون بورس، عندهم دي بورس انتريسونت في بزاف ديال لي فيليير. دونك تقدر تلقى لا فيليير اللي بغيتي، تقدر تلقى فيها اون بورس اون غراند فيل في دي فيل ultra moderne. Donc c'est très intéressant. هكاك علاش اختاريت فليكسي كلاس. دونك مشيت عندهم لكازا، شفت زعما لي فيليير اللي عندهم. انا اختاريت نيو ميديا اند كومونيكيشنز، وفعلا لقاو ليا اون بورس لا فيل دو هونغجو. و جو سوي j'étais très satisfaite حيت انا جو فولي اون غراند فيل اي جو فولي اون بورس. دونك لقاوها ليا. سي جينيال. ملي مشيت للفليكسي كلاس وخديت لا ديسيزيون ديالي فين بغيت نقرا، شنو بغيت نقرا، من يونيفرسيتي ايتترا، كتبدا في البروسيدور ديال لونجسترمون. لاجونس كيطلبوا لكم اوراق عاديين، شي وثائق بحال مثلا النسخه الاصليه ديال الباك، الغولفي دو نوت ديال الباك، كيطلبوا لكم لافيش انثروبوميتريك ديالكم يعني حسن السيره. المهم شي اوراق اللي عاديين ولا كتعطيهم لاجونس. من موراها هما كيتكلفوا لكم بالدوسيي. دونك نتوما كترجعوا وصرا كل واحد منين كيجي. كاين اللي كيجي من مراكش، انا جيت من مراكش. كاين اللي كيجي من الرباط، كاين اللي كيجي من فاس، من طنجة ايتترا. عندي ما كوزين مشات معايا جات من فنادق من الشمال. دونك ملي كتحطوا الاوراق ديالكم اولا كتصيفطوهم ليهم سكاني في الميل ولا شي حاجه، من بعد كتمشيو هما كيتكلفوا لكم بالدوسيي، كيكونتاكتيو لونيفرسيتي، كيقادوا لكم لو دوسيي ديالكم. ملي كيكونوا لاجونس كيصاوبوا لكم في لو دوسيي ديالكم، تقدروا تكيبيو ان تاتش معاهم، تسولوهم فين وصلتوا، اندرا هذا which is normal حيت كتكونوا كتفكروا واش كلشي هو هذاك. كاين البيرسونيل يعني اللي عندهم في لاجونس راه الماناجر وكلشي كيمشيو معكم دقه دقه، كيكيبيو ان تاتش معكم. كاين لو ديريكتور مسيو عبد اللطيف، انهم الله يعمر ليه الدار حتى هو يقدر يعاونكم بزاف. دونك ملي كيكونوا هما كيصاوبوا لكم في الدوسي ديالكم، كتكونوا نتوما في جالسين كتسناو. ابري ملي كيكون لو دوسي واجد راك مقبول وكلشي، كيعيطوا لكم ان جور باش ديروا اون بتيت ريونيون نتوما ولي بارون ديالكم. كتجيو كتلاقاو في لاجونس كاع يعني لي زيتيديون اللي بغاو يمشيو ولوغ بارون، كتهضروا على لي ديتاي. اللي عنده شي سؤال كيكونوا تما لي زيتيديون اللي ديجا مشاو، دونك كتسولوك بور بلوس دانفورماسيون. او ميم طون كتقدروا تدفعوا الفيزا. بالفيزا تقدروا نتوما تدفعوا راسكم، ولا بغيتو مثلا تنقصوا عليكم المصاريف ديال الترونسبور شي لامباساد ايتترا. كيكون لاجونس كيكون واحد السيد اللي مكلف غير بالفيزا، كتعطيو 400 درهم وكيدفع لكم الفيزا. جو بونس كتخرج في سيمانه. اي فوالا انتوما واجدين. بالنسبه لي كيسيون مثلا اللي كيسول على شنو غيطلبوا ليا هاد لي زونيفرسيتي، واش غيخصني واحد السيرتيفيكا ديال مثلا لونغلي ولا مهم. كاينين مثلا اليونيفرسيتي انا فيها اللي في هونغجو ما طلبوش ليا حتى شي حاجه كتدل على انني ام ايبل تو ستادي ان انجلش، ولكن المهم داكشي على حساب اليونيفرسيتي. كاينين لي زونيفرسيتي اللي كيطلبوا
وكاينين لي زونيفرسيتي اللي كيتشيكيو لكم الجريدز ان جنرال يكونوا مزيانين، وكاينين اللي المهم على حسب اليونيفرسيتي وكل يونيفرسيتي والرولز ديالها. ودابا غادي نهضروا على ليسونسيال. فاش غتمشيو لتما الناس هازين الهم للماكله مثلا، شنو غندي معايا؟ واش خصني ندي معايا الماكله؟ نقدر نقول لكم انا راه ديت الماكله وندمت. if you ask me انا غادي نقول لكم ما تديوش معكم الماكله، ديو مثلا تقدروا ديو الويل دوليف مثلا، زيت العود. ابار سا تنظنش انكم زعما ماشي ضروري. انا كنت ديت الماكله وما كليتهاش كاع، خليتها صراحه. راه اتس تشاينا، راه فيها كل شيء. لاشين واحد لو مارشي اللي فيه كل شيء، كاين كل شيء. كاين الماكله العربيه، كاين الماكله الاوروبيه، كاين الماكله تقدروا تلقاو مراكن فود، كاين اللي بغيتي. كاينين دي زونيفرسيتي اللي تقدروا نتوما طيبوا راسكم، تتقداو كطيبوا. كاينين دي زونيفرسيتي اللي ما كيخليوكمش طيبوا، دونك كتاكلوا على برا. والماكله على برا صراحه انا بقيت كناكل على برا فور 6 مونث، ما عمر وقعت لي شي حاجه. اتس سو كلين. ايوا دابا غادي بويسكو حنايا كنهضروا بيست اون ماي اكسبيرينس، تقدروا تسولوا شي حد اخر، حيت دابا كل مدينه وشنو فيها. مي اون جينيرال كنظن باللي ما كاينش لاش ديو معكم الماكله بزاف. ديو معكم شي حوايج اللي تقدروا تما ما تلقاوهمش، ماشي كاع ما تلقاوهمش، مي سي ديفيسيل انك تلقاهم. دونك انا بالنسبه ليا تشاينيز فود راه زوينه بزاف، سورتو سي فود واعره بزاف. عندهم الباربيكيو، عندهم كل شيء. دونك ما كاينش لاش ما غاديش توحلوا في الماكله. بالنسبه للحوايج لا ميم شوز. لو كونساي ما ديوش معكم الحوايج بزاف، ذاتس كريزي والله. حيتاش راه تما كاينين غتشبعوا حوايج. كاينين بزاف ديال لي سيت ديال الشوبينغ، مثلا طاوباو اللي رخيص، يعني البرايسز رخاص وتقدروا تشريو اللي بغيتو. دونك ما تقلوش عليكم بزاف، راه غتمشيو تما غتلقاو كل شيء موجود. غادي نهضروا على ملي غادي توصلوا شنو هما الصعوبات اللي غنلقى فاش غنوصل للصين. اكشولي الصعوبات هو اتس ا بيج وورد، وانا كنشوف بلي ما كايناش صعوبات، غير فاش يلاه كتوصل كيكون داكشي جديد عليك، كيكون خصك دير بزاف د الحوايج. مثلا المهم بزاف ديال الاجراءات اللي انت كتقدر تستريسا فيهم، مي صراحه داكشي راه كتلقاو بزاف ديال الناس كياسيستيوكم. دونك يا با دو بروبليم، داكشي كيدوز في 1 ويك. كتوصلوا كديروا واحد الميديكال تشيك، واحد الميديكال ريبورت، كتمشيو للسبيطار كتشيكيو على الصحه ديالكم. من بعد كتمشيو للونيفرسيتي كتخلصوا ليهم لاسيورونس. ابري فوالا هادشي اللي كاين. دونك كتعاودوا الفيزا، كتعاودوا تدفعوا الفيزا تما. هادشي كامل المصاريف ديال هاد 3 الحوايج اللي قلت لكم جو بونس 2000 درهم، 2000 2500 ماكسيموم. حنا هادشي اللي خلص انا كنت خلصت 2000 درهم اخرى. وفاش يلا غادي توصلوا غادي تكتشفوا انه خصكم بزاف ديال لي زابليكاسيون باش تقدروا تعيشوا في الصين. خصكم بزاف ديال لي زابليكاسيون في التليفون ديالكم. هذه هي الحاجه اللي في الاول انا صراحه عصبتني، حيت بقيت مضاربه مع دوك لي زابليكاسيون، وصراحه الاغلبيه ما كيكونوش عندهم انجلش فيرجن، سو كلشي بالشينويه. كيكونوا واحد شويه ديال ترابلز في الاول. خصك لي زابليكاسيون باش يعني تخلص علي باي وي شات، كلشي كي ما عندهمش، ما كلشي كيتخلص بالتليفون. الكاش ما كيدورش بزاف. عاوتاني خصكم دي زابليكاسيون، مثلا بغيتي تعيط لان تاكسي ترونسبور بعدا، سي داكشي مانيفيك. اللي بغيتي كاين، بغيتي تاكسي عادي، بغيتي تعيط اللي كنسمعوا حنا في المغرب تاكسي فيغ كيوصل عندك في 2 مينوت، بغيتي لو بوس، بغيتي سابواي، بغيتي اي بايك ولا البايك ولا الموتور حاجه اخرى. وفاش يلا غادي توصلوا حتى بالنسبه في المدرسه غتحتاجوا في المدرسه في اليونيفرسيتي غتحتاجوا واحد لابليكاسيون سميتها ايبان اب. هاد لابليكاسيون هادي هي باش كيماركيو الاتندنس ديالكم. دونك ما كايناش ديك الاولد سكول دوك التراديشنال ويز ديال لا ليست ونعيط نو. دونك خصك في التليفون ديالك كتدخل كيقولوا لكم تيليشارجيو ايبان اب. ديك ايبان اب هي اللي كتماركي الاتندنس ديالك، جيتي في الوقت ما جيتيش في الوقت، ما كلشي كيتماركا بهذيك لابليكاسيون. المهم في الاول كيكونوا هاد الصعوبات ديال لابليكاسيون شويه داكشي بالشينويه ايتترا، مي من بعد اون فوا صافي كتقاد وكتعرف كلشي هاو ات وركس، كتولي تقول واو ذاتس سو ايزي. يعني كتولي الحياه ايزي وفاست، ما كايناش حاجه كتعطل فيها، كلشي ديجيتال و ات ميكس لايف هكا سو فاست.
وكتولفوا كتجيكم لا في صراحه كونفورطابل وداكشي تري. وحتى فاش تكونوا كتقراو الادفايس المهم هو انكم الناس اللي كيختاروا لي فيليير ان انجلش غيقراو بلونجلي مي او ميم طون كيكونوا تشاينيز كلاسز. وهاد تشاينيز كلاسز زعما اون جينيرال كيكون المعامل 6 ديال تشاينيز لانجويج وكتكون شي حاجه تري انتريسونت. خصكم زعما تعطيوها اهتمام كبير حيتاش الا كنتي في تشاينا and you speak Chinese راه فريمون كتسهل عليك بزاف د الحوايج. first of all هو كتسهل عليك يعني you can make friends easily ومهم كتسهل عليك بزاف ديال المسائل. so I know يعني بزاف ديال الناس كيقولوا Chinese it's difficult دوك ال characters and the writing system it's so complicated ما نقدرش نتعلم. actually take it as a challenge just go for it. It's so interesting. وحتى دوك ال Chinese characters وهذا صراحة it makes your brain works well. قلت لكم when you learn Chinese عرفتي كتحس براسك so proud. وحيتاش nowadays صراحة إلا كنتي كتهضر بالانجلي it sounds normal but if you speak Chinese it sounds special. and you know راه هي اللانجويج اللي كيهضروا بها بزاف العدد يعني أكبر عدد ديال الناس في العالم كيهضروا بالتشاينيز language. of course في المينلاند China يعني في المينلاند 1.4 billion people كلهم كيهضروا بالشينوية. and then around China دوك cities like Taiwan like Singapore حتى هما كيهضروا بالماندرين plus هونغ كونغ ماكاو هادو have 50-50 عندهم الماندرين والكانتونيز. المهم it's so interesting. وحتى في المغرب راه دابا بزاف ديال الشركات كيجيو يعني دي سوسيتي شينواز كيجيو لهنا كيبغيو يديروا استثمارات ديالهم براندز اتسيترا كيحتاجوا الناس اللي كيهضروا بالتشاينيز. وليكم عاوتاني هو خصكم فاش تمشيو تما ديروا في بالكم انكم راكم فري فور شور. فاش كتمشي تما كتولي يعني انديبوندون ما معكش والديك يعني راك يو ار فري totally فري. ولكن ديروا بالكم انكم you are watched يعني فاش كتكون في اليونيفرسيتي راه اليونيفرسيتي هي اللي ريسبونسابل عليكم. دونك الناس يعني اللي كيمشيو كيديروا شي حوايج illegal مثلا ولا كيديروا فوضى ولا شي حاجه راه يعني اليونيفرسيتي كتساق الخبر بعدا كلشي تو تي انغيستري يعني outside the dormitory ولا outside the university كاينين غتمشيو غتشوفوا بلي كاينين بزاف ديال لي كاميرا تو تي انغيستري. دونك الا درتي شي حاجه illegal راه be responsible of yourself حيتاش you will face problems مع لا بوليس ولا مع اليونيفرسيتي. دونك فيت اتونسيون. راه مغاربه كنبغيو يعني نخليو اون بون ريبوتاسيون الناس يعني تكون عندهم نهزوا بالرايه ديال المغرب. دونك جوستومون ما تحطوش راسكم في دي سيتوياسيون اللي خايبين. بالعكس il faut profiter de la chance بروفيتي من هاد لا شانس هادي اللي نتوما كاينين في واحد لو بيي صراحه ميرفيو. دونك حاولوا نقراو مزيان نستافدوا نكتشفوا كاين بزاف ديال الحوايج اللي غتشوفوهم غتكتشفوهم وغادي تحسوا براسكم لايك واو your life يعني you're doing something interesting. بيان سور والديكم حتى هما غيكونوا proud of you. so that's it be good حيت نتوما اللي غتربحوا في الاخر. وإلا ما كنتوش good راه بيان سور نتوما اللي غتخسروا في الاخر. الا درتوا ان بروبليم داكشي كيقدر تطبع عليكم تقدر اليونيفرسيتي تقول لكم they can fire you والباسبورت ديالك يقدروا يطبعوا عليك فيه شي حاجه اللي غتشكل اوبستاكل عندك في الحياه ديالك. الاخرى اللي غادي نهضر عليها حتى هي سي تري امبورطون وهي الامان. لا سيكوريتي في الصين اتس انسين صراحه. كاين واحد الامان غريب كتحس براسك يعني ما كتحسش بلو دونجي كتحسش باللي اوتور دو توا كاين واحد لو دونجي. صراحه كتحس بواحد الامان زوين بزاف وهذه اكثر حاجه عجبتني في الصين. لا في بيان سور في الدورتوار لا في اليونيفرسيتي لا اوتسايد يعني في البلاد كامله. فاش غتمشيو بيان سور غتلاحظوا كو حتى في الطريق يعني في الشوارع غتلاحظوا كو ابخي شاك 100 متر كاينه واحد لا كاميرا تو تي انغيستري تو تي كونترولي. صراحه دايرين خدمتهم مزيان. دونك غتستمتعوا ما غاديش تضيعوا الوقت في نخاف ولا بالعكس غتبروفيتيو مزيان وغتحسوا براسكم comfortable happy. وهاد Chinese people are sweet so